خاف لا يضيعها، بصاها تمريره حاسمه. داك الشيء اللي قال وهبي عليه، قالها وهبي، قال لك التمريره الحاسمه ديال دياز راضي عليها الحمد لله، وها هي النتيجه الهدف الثاني، وان شاء الله الاهلي وناحي نحيله راك عزيز. يلا وناحي يلا شي هاتريك وناحي شي هاتريك نرجعوك. شنو هذا يلا ها هو دياز كنشدها ارتباك شويه. لا ماشي انا، عطي وناحي الرخبق، عطي لمو عاوتاني. المغرب العربي الشقيق جاب الجول. ايوه كده يا جدعان، عايزين كلنا نصعد كعرب. تعالى جنب اخوك، والله فرحان من قلبي لاخواتنا المغرب. المغرب لن تودع المونديال يا الساده، ستصعد مع اخيها او اختيها او اي حاجه هي مصر. كالعاده بونو بينقذ المغرب. انا قلقان على المغرب. خلاص خلصت، التاني جه. مبروك للمغرب الشقيق. مبروك. طبعا انت مبروك على فوز المغرب وعلى اسيست ابو خليل. هو ده المهم بالنسبه لك في الحياه. انت في واحد مش عاجبه الراجل ده خد اللي عايزه من الماتش يا جماعه. لا هو مش انت. انا توقعي صحيح، هدفين ل0 المغرب في الدور الثاني. ما هو قال لك المغرب هو هتفوز من 2-0 اول البطوله وبيحكي لك ابراهيم دياز يطلع من التشكيله ومش عايزين. هو انا حتى في الريل اللي بصوره ليه انا بتتخانقوا يعني؟ طبيعي يعني عيشوا معايا اللحظه. طيب ده مش اسلوب ده عالم نكدي. والله ده انا ما شفتش كده والله. لا بس خلي بالك، ده لو ابراهيم دياز ان شاء الله يعني ربنا يكرم عداك من فرنسا هيخليك تقعد الحلقه على الارض. انا لو ابراهيم دياز عداني من فرنسا انا نجي الحلقه الجايه واقف ما نجلسش، تقعد تحت الترابيزه. كل واحد مش هيعمل لايك لهذا الفيديو. انطلع في الحلقه بدون مايك. يلا اهي طلع معتصم اهو، والله معتصم مش هيسيبك في حالك يا ربي. انت عارف ان ابراهيم دياز عنده 4 اسيست دلوقتي في كاس العالم، يعني تحت مايكل اوليسي على طول، يعني خلي بالك. مبروك الف مبروك لكل مشجعين منتخب المغرب ولكل حبايبنا في المغرب. مبروك يا رجاله، والله تستاهلوا الفرحه حلوه. شوط تاني ممتاز من المنتخب المغربي، وقف على رجله وعمل شغل اكتر من ممتاز، وحاجه تشرف وحاجه عظيمه. الف مبروك للشعب المغربي. كنا بنسجل وهي 2، الثالث جه واحنا بنسجل. الف مبروك. الثالث شباب، الثالث. المغرب 3 رحيمي 3-0. باي كندا، باي كندا. فرق كثيرة وصلت إلى كأس العالم وخرجت بال3 وال4 وال5 وال6. اليوم المغرب يفوز بال3 ويوصل لدور ال8. المغرب فريق يشرفك. تعلم من المغرب. ابو علي، وبالثقه اللي فينا المنتخب المغربي هذه الكيكه قبل المباراه. الف مبروك للمغرب. ديما مغرب. الف مبروك لملك المغرب ولي عهده الشعب المغرب من الامارات. نقول لكم ديما الامارات وديما مغرب. ابو علي، مهزوجه مغربيه في حب المغرب. هو مبروك علينا هذه البدايه، ما زال. هو مبروك علينا هذه البدايه، ما زال. مبروك علينا هذه البدايه، ما زال. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته متابعينا الكرام، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. اليوم واحد الفرحة ما كتصورش. تحياتي لكم جميعا. أول حاجة دائما وقبل كل شيء ألف مبروك للمنتخب المغربي، 1.5 مليون مبروك للمنتخب المغربي. تحية للدراري كاملين، المنتخب المغربي والطاقم التقني جميعا والطاقم الطبي ديال المنتخب المغربي. هنيئا لكم بهذا المنتخب الجميل، وتحية للشعب المغربي كامل، وهنيئا لنا بهذا المنتخب اللي صراحة الله فرحنا بزاف. تحية لهم جميعا كل واحد باسمه. خوتي خواتاتي، عندنا واحد الفيديو ديال لومبيونس ديال
استقلينا لكم من الشارع المغربي، من جميع المدن المغربية، من طنجة حتى القويرة، الشعب الفلسطيني، الشعوب العربية كاملة. تحية لهم جميعا على التضامن ديالهم وعلى الروح الوطنية وعلى الروح العربية اللي فد الشعب العربي. وتحية لكم جميعا وشكرا لكم على المؤازرة ديال الفريق الوطني المغربي. خوتي خواتاتي، فيديو رائع ورائع جدا. نخليكم مع الفيديو ونتلاقاو بعد الفيديو إن شاء الله. إخوتي هيا للعلا سعيا، نشهد الدنيا أن هنا نحيا بشعار الله الوطن الملك. رسميا المنتخب المغربي إلى دور الثمانية في كأس العالم، غالبا لمواجهة فرنسا. تقريبا هيواجهوا فرنسا، بس ما علينا، خلينا نفرح النهارده. يا رب يا رب يا رب يا رب. هي ماشيه يعني ايه، مش معقول هنكسب الارجنتين 3 يعني، بس ان شاء الله باذن الله نعدي يا رب. ان شاء الله باذن الله وفقنا يا رب زيهم، وفقنا يا رب وفرحنا زيهم يا رب. الف مبروك يا حبايب قلبي، تستاهلوا الفرحه. الثالث رحيمي، الثالث والله فاتح اصور عشان خلاص الماتش خلص. بص الدقيقة كام خلاص الماتش بيخلص. فاتح اصور، قالوا لي لا 3، قالوا لي مش انت توقعت 3؟ هي ال3. فرحة المغرب، فرحة الاسود، لدور الثمانية الكبار، للتاريخ يا المغرب، للتاريخ والله للتاريخ. مبروك. تستاهلوا افضل منتخب في المونديال، شاء من شاء وابى من ابى. افضل منتخب في المونديال المنتخب المغربي. تيجي فرنسا، تيجي باراغواي، يجي اللي يجي. هو سفيان رحيمي ابكي وهبي. ارفع عليك القبعة يا رجل والله، ارفع. يا عيني على المرتد، يا عيني على رحيمي، يا عيني على سفيان. يا جمالك يا سفيان. غاب الصبيري وتصاب الصبيري، ربنا يقومه بالسلامة. حضر سفيان رحيمي، غاب أسد وحضر أسد تاني. سفيان جول. 2 أناحي و1 سفيان. ثلاثية مغربية زي ما ملوك التوقعات قالها. قلت لك هيكسبوا النهارده بال3، بس قلت 3-1. لم أكن أعلم أن بونو في الموعد، بونو موجود مانع كل الأهداف إنها تدخل مرماه. ثلاثية نظيفة، ثلاثية صايمة، كسبت المغرب وراحت لدور الثمانية. يستاهلوا يا جماعة، يستاهلوا والله، يستاهلوا. افرح لهم يا أخي، ازاي ما تحبهمش؟ هيسجدوا دلوقتي، كلهم دلوقتي. يا عيني على أناح، يا عيني على الجمال. نصير مزراوي بعشقه الحاج نصير. مبروك اخواتنا المغاربه، مبروك الصعود لدور الثمانية. وان شاء الله عندنا طموح للفاينل باذن الله. ايا كان مين جاي، فرنسا، باراغواي، ما يشغلناش المنافس. انتوا المغرب واحنا المغرب، منتخب المغرب باذن الله في دور الثمانية وفي دور الاربعه وفي الفاينل ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، متابعين وعشاق قناه المغرب عشق لا ينتهي. النهارده المغرب وكينيا، او مباراة المغرب وكندا، مباراة من اعظم واحسن مباريات كاس العالم. طبعا كتير كانوا عاوزين يشمتوا في المنتخب المغربي، كتير مستنيين بالاخص مباراة المغرب وفرنسا. يعني عاوزين المغرب يخرج من فرنسا، او عاوزين فرنسا تكسب المغرب باي طريقة. لك ان تعلم يعني عاوزين المغرب يخسر من فرنسا، عاوزين المغرب يخسر ويطلع باي طريقه. سبحان الله. طب ليه يا عم المنتخب؟ يعني انا كمصري الناس اللي بتقول مثلا ان المغرب هيعمل نفس الانجاز
اخواني اخواتي، نتمنى من الفيديو ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم، وتحيه لكم جميعا، وشكرا اللي تفرج في الفيديو حتى لهاد اللحظه هذه وحتى لهاد الدقيقه هذه، كنشكرك بزاف بزاف. وما تنسوناش وضع لايك والاشتراك في القناه باش يوصلكم كل جديد. استودعكم الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.